Assalamu alaikum. Please share, like, and comment to allow us to continue producing videos. Today we are going to begin a series about the most common Arabic adverbs. Our first adverb is always, or دائماً. Always, or دائماً. I will give 10 examples as usual, and my sentences will revolve around the same topic. Today's topic is anxiety. أشعر دائماً بالتعب. أشعر دائماً بالتعب. أشعر دائماً بالتعب. I always feel tired. أعاني دائماً من الأرق. أعاني دائما من الأرق. أعاني دائما من الأرق. I always suffer from insomnia. أشعر دائما بالقلق. أشعر دائما بالقلق. أشعر دائما بالقلق. I always feel worried. أشعر دائما بالخوف. أشعر دائما بالخوف. أشعر دائما بالخوف. I always feel scared. أشعر دائما بالغثيان. أشعر دائما بالغثيان. أشعر دائما بالغثيان. I always feel nauseous. لدي دائما كوابيس. لدي دائما كوابيس. لدي دائما كوابيس. I always have nightmares. أعاني دائما من توتر عضلي. أعاني دائما من توتر عضلي. أعاني دائما من توتر عضلي. I suffer always from muscle tension. أعاني دائما من صعوبة في التركيز. أعاني دائما من صعوبة في التركيز. أعاني دائما من صعوبة في التركيز. I always suffer from concentration difficulty. أعاني دائما من
خفقان القلب، أعاني دائما من خفقان القلب، أعاني دائما من خفقان القلب. I always suffer from heart palpitations. أعاني دائما من آلام في العضلات. أعاني دائما من آلام في العضلات. أعاني دائما من آلام في العضلات. I always suffer from muscle pain. Listen again to this lesson, take notes, and study well. أشعر دائما بالتعب. أشعر دائما بالتعب. أشعر دائما بالتعب. I always feel tired. أعاني دائما من الأرق. أعاني دائما من الأرق. أعاني دائما من الأرق. I always suffer from insomnia. أشعر دائما بالقلق. أشعر دائما بالقلق. أشعر دائما بالقلق. I always feel worried. أشعر دائما بالخوف. أشعر دائما بالخوف. أشعر دائما بالخوف. I always feel scared. أشعر دائما بالغثيان. أشعر دائما بالغثيان. أشعر دائما بالغثيان. I always feel nauseous. لدي دائما كوابيس. لدي دائما كوابيس. لدي دائما كوابيس. I always have nightmares. أعاني دائما من توتر عضلي. أعاني دائما من توتر عضلي. أعاني دائما من توتر عضلي. I suffer always from muscle tension. أعاني دائما من صعوبة في التركيز.
أعاني دائما من صعوبة في التركيز. أعاني دائما من صعوبة في التركيز. I always suffer from concentration difficulty. أعاني دائما من خفقان القلب. أعاني دائما من خفقان القلب. أعاني دائما من خفقان القلب. I always suffer from heart palpitations. أعاني دائما من آلام في العضلات. أعاني دائما من آلام في العضلات. أعاني دائما من آلام في العضلات. I always suffer from muscle pain. Listen again to this lesson, take notes, and study well.